من أرضنا المقدسة، من عمق ترابنا المجبول بالشهادة، من بين أساطيرنا، رجالنا. أحبكم كما أنتم من روح الإله، وكيف لا تكونوا وأنتم سوريون. شكرا لذهب وقتكم يلمع فوق جبيني بعد يوم حافل معكم. شكرا لكم. هذول هن اللي عم يقودوا الشباب اللي عم يقاتلوا العقيد يوسف، واصيب اصابه بالغة والحمد لله تعافى ورجع. يعني كان بين الموت والحياة، رجع عم يقاتل من 4-5 اشهر، من ساعته لحد الان هو عم يقود الشباب. بس كان ضربه رئيسية بالوجه، والعصب البصري ظاهر اكل ضربه، وحتى الصوت حابل بالاحبال الصوتية رايح، حابل بالاحبال الصوتية مضروب، في شلل، بس الحمد لله الامور بخير. الحمد لله، الحمد لله. البحة حلوة. شكرا شكرا، متواجدين مع المقاتلين ومقاتل معهم ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا رب. والمقدم عدي كمان. انا جاي اعيش لحظة. نعم. عيش لحظة، هو شو حاسس فيها. نعم. لقدر المستطاع طبعا، لانه هن صار لهم كثير. نعم. يعني اكيد مو مجرد يوم او بضع ساعات انا حقضيها معهم اليوم ان شاء الله. نعم. انه حقدر عيش هاللحظة هي. نعم. لكن على الاقل جاي اتبارك، انا جاي اتبارك. وجودك بيناتنا اليوم الحقيقة له معاني ودلالات كبيرة بالنسبة لي كأنا مدير إدارة وكمقاتلين، وهلا راح تلمسي هالشيء هذا من خلال الزيارة الميدانية. نحن راح ناخذك هلا لخط تماس مباشر مع المسلحين. حابة تلبسي شيء؟ مثل؟ حابة تلبسي شيء مثلا درع أو كذا أو أي شيء؟ وحدك، وحدك تختار الوقت المناسب لنمشي في مناكبها. نزرع النعناع واللوبياء والياسمين والورد، ووحده صدرك من ظله تنهمر أرواحنا. وحدك لا ترتبك، ترفع روحك قبعة ليذهب التلاميذ إلى المدرسة. يعطيكم العافية يا شباب. شو عم تساووا؟ شو عم تساووا؟ عم تحسنوا؟ عم تحسنوا. لا عم بسأل لأنه فكرت مطالعين من النفق، مطالعين التراب. فكرت. حسن. محمد. محمد. من طرطوس. تشكيل. ما في جاي. ما شفت حدا من حلب. لا في كثير من حلب. هاي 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 تعالوا هون. تعال. من حلب. هذا من حلب. شلون؟ هذا قطعته صغيرة بس بالحرب شدائد. نمر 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 العادي. وحده صهيل زندك فوق الزناد ينثر لنا الجهات الآمنة. وحدها هامتك تحلق فوق هامات المهالك، تصطاد لأطفالنا فراشات لغد أفضل. وحدك تختار الوقت المناسب لتسكب حفنات دمك، وحدك يوم ضاق علينا الزمان كقبر فتحت قلبك مظلة وغطيت البلاد من زمهرير القذائف، ووحدك فقط تقرر في أي فصل تغرس صفصاف جسدك الفتي ليمتد صف الصنوبر كصف البنات الطويل، وتمتلئ الخوابي بالزيت، وينشد الرعاة أغنية العودة لبنا وأمانا وأجراس. مصياف، انت من مصياف؟ نروح، انا طالع على مصياف، بدك شيء من هناك؟ بدي السلامة والله. لا والله بجد، السلامة والدعاء. وحدك تبادر بالرحيل كي تفتح لنا أقواس الوصول لأجنة في الطريق قادمة. مطلق أنت وما دونك سراب خواء، وما دونك ما دونك ثرثرة فراغ. ليك وعنده هي حلبي اصيل، عنده حبة حلب والله. الله يخلصنا. 3 سنين ما رحت اجازه؟ سنتين 4 شهور. في سبب يعني لهيك؟ ليه صحيح؟ ما في فصول. ها؟ ما في فصول. انت ما بدك تروح ليش؟ ما بدي اروح، ما في فصول كمان، وصول لهنيك. في خطر بالروح. في خطر رحنا هنيك. طبعا. عند عدى من حريتان وعزاز جباري. حريتان؟ ايه ان شاء الله. شو اسمها خطيبتك؟ الموبايل. لارا. ايه بس ما كلهم شربوا شايات. لا لا ما تروح هلا، خليك هون، ما تاخذ اجازه من تتجوز وبتنخطب وبيجي لك اولاد هون. علي كمان كم واحد خاطب اليوم؟ جد كم واحد فيكم خاطب؟ واحد. واحد، وريني ايدك. مشروع خطيب. ايوه مشروع، ما مشروع. فانه نحن بهالظروف هي بهالوضع هاد ولسه في نت، بس نحن ساعات هلا الواحد بيحكي انا في بيتنا، بيتي اليوم، فكتر خير الله ونحن بهالظروف هي. امبارح كنت في مكان ما، في مكان ما شفت شاب موظف داخل جايب المرتبات. امبارح كان في الشهر، كان 27. شو 50؟ 50 عنده قصة، عم بيروح عم بيقدم على بنت، ضل يحبها 3 تعال هيك. اخر شيء قالت له بكره بتموت، روح حل عنها. شكرا لأنك تجر الشمس وراءك بقبضة من يقين كي يبقى لسندياننا مواويل الذاكرة. ضيوفك نحن، ضيوفك نحن، وصدرك يتسع لنا كي نمر من خلف المتراس ونرتب الأرصفة لأقدام صغارنا الأشقياء، للندى، للبرتقال، للياسمين، لبركة الوطن الدمشقي. صحيح نحن مقاتلين وعسكر وموجودين على تماس مباشر مع المسلحين، ولكن نحن لما حضرتك بتزوري هالمواقع المتقدمة ثقي تماما انه هالزيارة رح يكون لها مردود كبير برفع المعنويات للعسكر. يعني في نوع من التوحد مع المكان، توحد مع حتى الشهادة. يعني ما عم بيفكر بأي شيء. حتى أنا سألت شاب من هون إنه شو أكثر شيء ممكن يسعدك أو يفرحك للحظات وأنت واقف في هالموقع هذا على خطوط التماس وأنت في حرب حقيقية؟ أكثر شيء إنه لما نتذكر الأهل. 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 أيوه، ونتذكر أصدقائنا ورفاقنا المقاتلين. جاي له. ما في لحمه. ما في داعي، ما في داعي. استنى استنى، الفروج انا عم دور على اللحمة. ما في لحمه ولا دجاج. يا محمد. هذا فيديو على فكرة. ايوه ايوه. خلفية جاهزة. وين؟ شكرا لك وحدك، وانت تعلو بنجمتي خافقنا لترفرف بروحك فوق المدينة اسراب الحمام، ونمضي نحن واثقين من النصر، فانت اتخذت قرارك بقولك: ايها التراب العظيم، ان روحي ازارك. عندي بيت وأرض صغيرة، فأنا الآن يسكنني الأمان. لا أبيع أرضي بذهب الأرض، تراب بلادي تراب الجنان. لا أبيع أرضي بذهب الأرض، تراب بلادي تراب الجنان. وفي